فعليكم بالنزهة العلمية، عليكم بالنزهة العلمية، فالإنسان يستطيع أن يتنزه في حدائق هذه الكتب القيمة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أساتذة هذه الدار الأجلاء، ولا سيما عميد كلية اللغة العربية وآدابها الأستاذ على محمد علاء-الدين الندوي حفظه الله ورعاه، ويا أيها الطلاب الأعزاء، إن هذه المناسبة مناسبة سعيدة، مناسبة ميمونة مباركة، حيث اجتمعتم في هذه الساعة للاستماع إلى ما يلقى عليكم من كلمات من هؤلاء الأساتذة. فإن هذه المناسبة هي مناسبة افتتاح مكتبة النادي الرائد للنادي العربي. فإن هذه المكتبة تضم كتبا نادرة، كتبا قيمة، يمكنكم أن تستعينوا بذلك في ذلك على ذلك بالتعبير القرآني كما جاء في القرآن: فيها كتب قيمة. فهذه المكتبة تجدون فيها كتبا قيمة، كتبا مؤثرة، كتبا مفيدة. فكنت في أيام الطلب أتجه إلى هذه المكتبة وأستعير منها ما ينفعني من الكتب. فأنا استفدت من هذه المكتبة خلال الدراسة وأيام الطلب استفادة فهناك تعلمت من هذه الكتب تعبيرات كثيرة. فكان هناك كتب لباكسير فكنت أطالعها، فتعلمت منها جملة وفيها: لا تزعج أباك من نومه. فأعجبتني هذه الجملة، وكان هناك أمثال هذه الجمل كثيرة. فكنت أطالع وأكتب ما يأمرني بالأستاذ للكتابة في الفصل. وكان لي أستاذ من خريجي المدينة المنورة، الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، الأستاذ محمد رضوان الندوي. فكان يسألني: هل أنت تطالع ما في مكتبة الرائد من الكتب؟ فهو سألني عن هذا، فقلت: نعم، أنا أطالع الكتب من التي هي في مكتبة الرائد. فقال: إذا استعرت كتابا من تلك المكتبة فعليك أن تأتيني به. فأنا مرة ذهبت إليه بعد صلاة الفجر بكتاب إليه، وكان يسكن في هذه الغرفة التي أنا أسكن فيها الآن. فهو أخذ مني هذا الكتاب وسقاني شاي في ذلك الوقت، وكان طليق اللسان، وكان قوي الذاكرة، وكلما كان يتحدث في الفصول كان هو يشير إلى ذلك بقوله: كنت في المدينة المنورة. فكانت له ذاكرة قوية، ورغم ذلك طلب مني أن أذهب إليه بهذه الكتب التي أستعيرها من مكتبة النادي العربي. فإن هذه المكتبة إذا أنتم ذهبتم إليها واستعرتم منها ما فيها من الكتب العربية، أفادتكم هذه الكتب أيما إفادة، فلابد أن لا تستهينوا بقيمة هذه المكتبة وما فيها من كتب قيمة. فإن الإنسان لا يستطيع أن يكتب أو يخطب أو يؤلف أو يعد بحوث ومقالات إلا إذا اقتدر على ناصية البيان، على ناصية الكتابة. فإن الطلاب الذين يطالعون ويقيدون بالكتابة ما يروقهم ويعجبهم فهم يسبقون إلى ذلك ويستطيعون أن يجيدوا الكتابة، يجيدوا الخطابة. فكثير من الطلاب لهم مشكلة التعبير، مشكلة الكتابة، فهم لا يستطيعون أن يتغلبوا على هذه المشكلة إلا إذا
حفظوا كمية كبيرة من الجمل الجميلة ومن التعبيرات الرشيقة وهم لا يستطيعون أن يطلعوا عليها إلا من خلال المطالعة. فأن الطالب يطلع على المطالعة على تعبيرات جيدة. فما دام الطالب ليست لديه أمثال هذه التعبيرات ما استطاع أن يجيد الكتابة أو أن يحسن الكتابة. فلا بد للتمكن من من إحسان الكتابة أن يكون قد توسع في الدراسة وتوسع في المطالعة كذلك. فإن هذه الكتب التي أنتم تجدونها في هذه المكتبة سواء كانت صحفا وجرائد ومجلات أو كانت كتبا أدبية ولغوية تستطيعون أن تستفيدوا بها استفادة كبيرة. فهذه هذه المكتبة مفتوحة أمامكم، فلا تضيعوا أوقاتكم الثمينة في التنزه والتفرج. فعليكم بالنزهة العلمية، فالإنسان يستطيع أن يتنزه في حدائق هذه الكتب القيمة. فكما أن هناك اسم لكتاب في السير واسمه نزهة الخواطر وبهجة المسامع والنواظر، فإن هذه الخواطر تتنزه، نعم، وإن هذه النواظر تكون لها بهجة من خلال هذه التراجم والسير كذلك. فعليكم أن تغتنموا هذه الفرصة السانحة لكم، فإن هذه الفرصة لا تسنح لكم دائما، وإن هذا الجو العربي لا يتأتى لكم في كل مكان. فعليكم أن تستعينوا على تنمية مهاراتكم عن طريق المطالعة كذلك. لأن المطالعة تزيدكم معرفة بالأساليب وفي الطرق التعبيرية. فهذه المكتبة تتيح لكم فرصة غالية للاستفادة، فيمكنكم أن تستفيدوا بكل كتاب في هذه المكتبة استفادة كبيرة. فلا تتركوا كلمة تقرؤونها إلا وتقيدونها بالكتابة وتحفظونها وتدخرونها في ذاكرتكم إن شاء الله تبارك وتعالى. فأنا أشكر لهؤلاء الأعضاء للنادي العربي أنهم أتاحوا لي هذه الفرصة للتحدث إليكم والاجتماع بكم، فشكرا لكم على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.